Salam alaikum. Donc nous sommes aujourd'hui avec Madame Halima. Madame Halima a eu des graves problèmes avec une société marocaine qui se trouve à Sidi Maarouf, à Casablanca. La société s'appelle Cantarel. Donc en 2004, on lui a volé son terrain. Elle a acheté son terrain avec son mari, Allah yarhamo, en 1987. Après le décès de son mari, on lui a volé ce terrain-là et on l'a vendu en 2004 à d'autres personnes. Et donc cette femme-là n'a pas ses droits. Donc nous voulons savoir avec elle comment ça se fait et pourquoi elle n'a pas ses droits au Maroc. Donc salam alaikum. Alaikum salam. Walo min 2004 mini ba'ou liya l'ard diali w chrita ana w lidati w ana wahed l'mra ma andich w ana tal3a habta w ta chi had ma atani haqqi w ta chi had ma shafni la ba3d la dert 3ad dial l'mohamiyoun w ma qdaw li walo w 2004 ma amarna dzna f l'mahkama ma amarni dossi diali daz f l'mahkama aw tahkem l'youma mkhallini kanjri min 2000 daba 12 3am aw hiya 13 عام وانا طالعه هابطه كنمشي للمغرب غير من طوبيس لطوبيس من طاكسي لطاكسي من محكمه لمحكمه واليوم ما عطاوني حتى شي حق والو الارض ديالي تبعت وعندي القوانين ديالي وعندي الحق ديالي وحتى شي حد ما دافيا وحتى شي حد ما هضر معايا وحتى شي حد ما جاب لي هاد الاوراق وانا مهاجره في المغرب وارمل ما عندي والو ما كانتيش حتى فين نمشي و 48 عام وانا خارجه وما كنبقيتش كنعرف حتى فين نمشي خاصني دائما كيكون معايا شي حد واليوم حتى حد ما معاوني حتى شي واحد كلشي كيدوروني ديك 15 يوم اللي كنمشي والخريه كانوا لي راجعه على والو وشي ما مشيتي عند لا سوسيتي باش تدافع على الحق ديالك ولا لا مشيت عندهم اول مره من مات الراجل مشيت عندهم باش الارض يردوها ليا في سميتي ما حتش عندي وعندي الاولاد عندي الخلاص ديالهم عندي الرواتة عندي لي غوسي عندي لي شيك دو بايمون جي ان كومبرومي داشا جي لي بلون جي مون نيميرو دو تيران هما قالوا لي جيبي لينا وحنا غادي نتصاوبوا معاك من هنا لهذا من هنا لهذاك ما حد داكشي وهما ما حد داكشي والارض كتزادوا حولوا عينيهم عليها وباعوها ليا. On a constaté que beaucoup de Zemereux ont des problèmes avec le Maroc et avec la justice marocaine ici en Belgique. Pourquoi en fait? On veut savoir pourquoi. من ناحيه كيلقاو السيبه والناس خارجين وتما عندهم الحريه ديالهم كيديروا اللي بغاو مشى ما غايدير حتى العام الجاي مشى راه عنده الفلوس مشى راه اللي بها تما كاين راه حياته مزيانه تما كاين هذاك الشيء علاش يخونوا الحوايج ديال الناس ويدخلوا لدور الناس ويخونوا لهم الاراضي ديالهم من ناحيه مني كيجي مسكين عنده شهر فين اش غادي يدير في ذاك الشهر؟ اش غادي يمشي يضرب على راسو يمشي يقلب يمشي يدير؟ ما كاين ما عنده ما يدير في ذاك الشهر، كيتحقر الخليه كيشوف تاعي وكيولي جاي، ما قدا حتى شي حاجه، ومشات العام الجاي ومشات العام الجاي وهما عارفين عنده 20 يوم عنده 25 يوم راهم كيلعبوا كي بغاو، يعطيوه الوقت ديك 10 ايام 11 يوم ويقول لي هو غادي يمشي ما غاديش يقدر يمنك الخدمه ديالو ما غاديش الاولاد ديما نكون المدرسه ديالهم ما خاص اللي يبرك لهم تما 6 شهور او 7 شهور او عام شكون اللي غادي يديرها الاب ديال الفاميلا ما يديروهاش ما حدش عندهم خدمتهم عندهم اولادهم مني غادي يجيو ما يقريوش اولادهم ما يدخلوش يرجعوا لخدامهم ربما يخرجوهم من الخدمه ديالهم هذاك الشيء علاش المغاربه اللي خارجين كيضحكوا عليهم وكيخونوهم اما المغاربه اللي باركين تما كيضربوا على راسهم كيف ما كان الحال دونك on voulait savoir aussi quand vous allez au Maroc chez qui vous allez ou vous allez dormir où je rentre chez la famille donc la famille elle n'a que dans la bouche que 2000 euros empruntez-moi déjà ils sont prêts le moment qu'ils savent que je vais rentrer déjà déjà barini تسلفوا تسلفي ليا 1000 اورو هذوك عارفين 1000 اورو والحوايج اللي كيتسرقوا ما كنعطيش اللي بغيت ما كنشدش اللي بغيت كنبرك مانيش في داري مانيش ما كنبركش ما كنكونش مزيانه ما كنكونش مرتاحه ما كنديرش حمام كي بغيت ما كان والو ولا انا ولا الاولاد ولا ما عندنا فين نمشيو ما عندنا ما نديرو مني ما عندش الانسان مني ما عندوش محله فين يدخل ما عنده والو
Et ça fait déjà combien d'années que vous n'êtes pas partie au Maroc ? J'étais l'année passée, je suis partie l'année dernière pour ce problème, pour que je fasse une mohamie autre. Ça a été une mohamie, je ne sais pas si c'est bien. Et cette année, j'ai fait une année, je ne suis pas allée. Les enfants, est-ce qu'ils y vont aussi au Maroc ou pas ? آخر مشيان عندهم نقولك 20 عام 22 حتى 24 عام أولادي عمرهم ما حطوا رجليهم في المغرب. وفين كيمشيو ليها إلا ما كيمشيوش المغرب؟ فين كيمشيو خطرة إلا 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 عندهم شي كونجي كيمشيو سوات لتركيا سوات لتونيزي وبيان ميم أون أمريك ميم كندا Et le Maroc, mais après, ils ont le droit. Les Maghrébins, mais après, ils ont le droit. Pourquoi ils y vont pas au Maroc ? Dans leur pays, parce qu'ils défendent la race. La première fois, ils ne parlent pas l'arabie bien. La deuxième fois, ils ne leur donnent pas de temps. Comment ils ne m'ont pas donné ? الثالث مرة غايقول ليه انت كتدار هذا وانت ما يعطيهمش وقت ما يساعدوهمش وما يعطيهمش وقت. Avez-vous encore un message à dire aux personnes qui nous suivent ? عندي ميساج كبير وكثير خاصني وباش نطلب الناس يوقفوا معايا لا هي وزير ولا هي امير ولا هي الملك ولا هي الاسره الملكيه ولا هي الناس من القوده خاصهم يتصنتوا ويقراوا الاوراق ديالي من ناحيه هذيك الارض ديالي وشاريها انا الاولى ومخلصها انا الاولى من ناحيه هذيك الارض ديالي وديال ولادي وما نسمحش فيها ما نخليهاش لهم وفي بلادي هذه أنا مغربية بنت أنا مغربية وكون ما بغيتش المغرب ما نشريش ليه وكون ما بغيتش المغرب ما ندخلش ليه أنا مغربية وخرجت 48 عام هذه وما ندخلش عندي 64 عام وما ندخلش ندوز الشرف ديالي في البلاد ما عنديش الحق نموت في بلادي ما عنديش الحق نصوم في بلادي ما عنديش الحق نعيد في بلادي غير حفرة وحدة داوها وخلونا علم الله كون درنا معاهم فيلات ومعاهم هذا انتيغام بوغ اون بوتيت ميزون الا ملا بيكي. Donc voilà, vous avez bien entendu l'histoire de Madame Halima. Donc là maintenant, ce message est adressé aux personnes responsables du Maroc, comme l'État, la justice, la société, et j'en cite pas d'autres. Donc voilà, on s'adresse à vous. S'il vous plaît, essayez de remettre ce petit morceau de terrain à cette femme qui s'est battue toute sa vie. Donc faites un effort ou soutenez-la parce que ce n'est pas possible. C'est son droit, c'est ses biens. Donc s'il vous plaît, essayez de la soutenir. Merci beaucoup. Barakallahu fikoum.